هموم اللي عنده قارنها ويا عظام بجفاك وتدري بقلبي ويا عظام. وعلي لو باللحد نايم ويا عظام يرد الشوق لل20 بيه. مشاعر كل بشر عاشق شلع ضام الك والنوب شللني. شلع الله شلع ضام. هذا اللي صار بهجرك شلع ضمنهن بس عزلت الغاضي. الله الله. اريد احكي وضحكتك سدت الموضوع. على قيد الموادع هاي صار اسبوع. الله. يلا بلاعتك بس تدري من تروح ساعة تموت روح ويعلقون شموع. موضوع رجفة تحرك البيبان عابر مرحلة تنزل وراك دموع. الله الله. من كنا نسهر للصبح تكتب لي واكتب لك، من قلت لي نام انت تعبت تتذكر ايش قلت لك.